يلا ابو احمد بلش يا الله. هذا مال داعش، الشباب الخراساني جابوهن وجاي يكسرن بالشارع امام الناس. حيا الله المجاهدين، حيا الله سرايا الخراساني. انا بلوى داعش والبطاله. خلي يشوفون اللي يقولون احنا الدولة الاسلامية، هاي الدولة الاسلامية مالتهم، هاي الدولة الاسلامية الله يطيح حظهم حتى الدولة مالتهم. بارك الله بك ابو احمد، بارك الله بك ماجور. احنا حاليا لحد الان كسرنا 20 كرتون. هذا نوعهم. هذول الكراتين فرغناهم. وهذا القزاز كلش كلش. كسرناه. تفضل ابوي. وهذا هنا كسرناه. هذول كله كسرناه. وبعد اكو موجود بالسيارة. لا لا لا. شوف سيد ياسر، شوف سيد ياسر عثر معده وقع بالقاع. بارك الله فيكم. والله هو يعطي روس، يعطي روسي روسي. ابو احمد. هاي الشباب ما مقصرين، هسه جاي يكسرون بالبطاله 20 كرتون تقريبا قيمتهم بالمليونين دينار. هاي الدواعش. وين راح روسي؟ شوف روسي.